حنا بغينا نبدلوا الثقافة ديال المغاربة من ناحية ال décoration. اغلبية ديال المغاربة ما كيبغوش يديكوروا l'appartement ديالهم. علاش؟ كيقول لك راه غير كماليات، غنخسر بزاف ديال الفلوس. ما جيبش هاد الهضرة هادي. واش عارف باللي ال décoration راه كتحارب الكآبه؟ واش عارف باللي ملي كديكوري l'appartement ديالك وكيكون عندك شي مرتب ومقاد ومدروس راه كتساهم في تحسين الصحة النفسية ديالك؟ واش عارف باللي اغلب المشاكل الزوجية جاية من انهم ساكنين في شي appartement مشكوادره ولا ما فهمتي فيها décoration ما مزياناش، حيط مقشر، حيط لا ما فهمتي ما ماشي هو هذاك. فحنا خصنا كمغاربه خصنا يكون عندنا الثقافة ديال اننا نبدلوا الصالون، نبدلوا ال décoration. لذلك حنايا جينا نقدموا لكم الحل لهذا المشكل، الحل اللي ما يكونش يعني مكلف وفي نفس الوقت غادي يكون واحد qualité اللي مزيانه. فقريبا ان شاء الله غادي نبارطاجيو معكم وغادي نبيعوا لكم des packs de décoration اللي غادي يكونوا في الصالون، واحد جزء من الصالون. فالناس اللي غادي كومونديو تكون عندهم واحد réduction اللي spéciale، ومرحبا بالجميع.